صافي، ما فيه والو. واش ما كنتيش انت مقابل معاه كتشوف فيه؟ كنتي جالس ولا كيفاش كنتي؟ غافل، دايز عليا بحال هكا. انا كانت مع الشمس داك الشيء، داير ال capot ديالي على راسي بحال هكا، عاد ضربني. اول مرة ضربني الرجل، عاد فاش ضربني الراس. ضربك بحجره؟ اه، بالحجر بالحجر، لا، بالحجر كيضرب. الحجر. اه، بالحجر. وهاد البلاد ديال خالو، جا خالو قال له غتكريها، قال لي لا ما نكريش من عندك، ما بغى يسرح هو فابور. جا خالو قال لي غتكري هاد البلاد راه جارك. قلت له واخا ما كاين، قلت له غيكري ولد اختك، قال لي لا ما بغاش، راه ما بغاش. ها ولد خالو راه شاهد فيه، رانا حاطو عند gendarme. كريتي انت من عنده؟ اه، كريتها من عند خالو هاد البلاد. وملي جيتي بغيتي تستغلها جات؟ قال لي لا ما تدخلهاش، خرج فهمك منها. كيفاش ضربني؟ كاريها ما اه، واخا كاريه قال لي يمنعك منها. بغى يمنعني منها، وحد الان مانعنا منها وهو سارح فيها كيستغلها حد الان. يومين وانا كوما، والسيد اللي ضربني في دارو تيجري. وعنده هو شهاده، سمعنا بان داير شهادة طبيه. اه، دار شهادة طبيه. شحال فيها من يوم؟ دار فيها 42، فاتني هو. انا عاد عاطيني 40 يوم في راسي كي داير ومجروح، وهو ما عنده تخبش، عطاوه 42 يوم، فاتني هو بيومين. وما عرفتيش شكون اللي عطاه 42 يوم؟ شي طبيب وقلب خريبكه. جاب شهادة طبية من خريبكه؟ اه، جاب شهاده. وطالعتي على هذه الشهاده؟ لا، غير قال لنا شي gendarme. جدارميه هما اللي قال لك عنده شهادة طبيه. غوتنا عليهم، قلنا لهم كيفاش هذه القضيه، ما خرجتو، ما هو السيد ما هو كيدور، ما شديتو ما والو. قال لي راه بحالك بحالو. بحالاش بحالك بحالو؟ بحالي بحالك بحالو في السبراتيكا. في الشهادة الطبيه. الشهادة الطبيه. انت عندك 40 يوم وعنده 42 يوم. انت مضروب، هو مضروب؟ لا، انا اللي مضروب. انا اللي مضروب، عاطيني 40 يوم. وهو ما مضروب ما مخبوش، عاطيني 42 يوم. كنطلب من الله ومن منكم يدير معايا خبره. خبره. آه، يدير معايا خبره. انت كطالب بخبره؟ اه، كنطالب خبره. باش تطعن في ديك الشهادة الطبية اللي فيها 42 يوم. اييه. واش نتوما ملي كتبغيو تاخذوا شواهد طبيه، واش كتمشيو للخريبكه ولا لبن حمد ولا للسطات؟ لا، عندنا حنا بن حمد السطات. بن حمد السطات، خريبكه ما عندكم بها علاقه؟ لا، ما عندنا بها علاقه. كيفاش هو تجاب شهادة طبية من خريبكه؟ جابها مزوره، جابها مزوره. كيتعدى في الناس، موجود عنده، كيتعدى في الناس بزاف، كيشكو منه. في الدوار؟ في الدوار، في الدوار. واش هو ولد الدوار هذا السيد هذا؟ لا، ماشي ولد الدوار، ولد الدوار اخر، هو ساكن في حق امه، خاطورت وجابته من اللي من دوار اخر. واش سكن تما حداكم؟ اه، سكن حدانا، فايت معدي. مسجل به دعوه، مسجل به؟ لا، كيبغيو يدعيو كيجيو الناس، عارف، كيجيو الجيران داكشي كيسامحوهم وصافي. كيلاقيوهم الناس؟ كيسامحوهم. سمعنا بانه قام بالتهديد ديالك انت وشي جيران ديالك. بحال التهديد؟ كيديرنا، كيتعدى في الناس بزاف، كيتعدى في الناس، ما معترفش بالسلطة كاع، ما معترفش. بحال هذا النوع ديال التهديد، النوع ديال التهديد شنو؟ بالقتل، بالقتل. هذا السيد خالي قال ليه تمارك على هذا السيد هذا غتمشي للحبس، قال لي ما نمشي للحبس، نقتل واحد جوج ولا ثلاثة عاد نمشي للحبس. السيد كما السيد خالي كما هو، والله يقتلني هذا السيد هذا المعتدي هذا. كان خالك كان قريب لك؟ اه، كان قريب ليا، جا من الدار ديالو. هو اللي جا؟ اه، هو اللي جا باش فكني منه. لاحني فاش جا صاب خالي جاي لاحني في واحد السيله ديال الماء وهرب. هو اللي نقذك منه؟ اه، هو اللي نقذني منه. وكيتعدى بزاف ديال الناس بزاف، كيسامحوا، كيجيو الجيران داكشي كيسامحوه وداكشي. ودابا ها هو فاش دار لي هاد الحالة هانتوما كتشوف. اشنو كطالب دابا من الناس، من الدرك ومن السلطة ديالكم نتوما تما؟ شنو كطلب منهم بالضبط؟ نطالب منهم يقلبوا على السيد فين كاين، نطالب من السلطة تقلب على، تبحث عليه. الان السلطة ما دارت معايا والو، gendarmerie ما خرجوا قلبوا عليه ما والو، ما داروا معنا حتى حاجه. كنطلب نداء ان شاء الله من سيدنا يشوف هاد الحالة ويشوف هاد البلاد كيفاش.